هاي ايه هاي ايوه. يا امشي شوي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال سمح لنا باربع نسوان، واني ما خذيت الا هذه. هاي عند هاي ام حسين. جوزت وجيت في سبيل اهرب منه من الكمل لرجعني. يحيي والله لرجع عيشي. تين عايشة بألف نعمة وروح. يا عيني خلاص انا يوم اطلب منك انا اسويه. تقول لك اياها ما ايش فيك اسعد؟ ماشي. شلون زهرة؟ عايشين من جد. كلياتنا عايشين من قلة الموت، بس والله مبين على وجهك مو من قلة الموت. هاي دي من اول النسوان لازم نتسالح مع بعضنا ضد الرجال. سوريا بلد مثل ما بتعرفوا أكيد، بلدنا هاد بلد كتير حلو، في إلنا ذكريات، في إلنا جيران، في إلنا أيوة تعليمكم. إن شاء الله نرجع على بلدنا سوريا وتصيروا مثل الشيء اللي حاطينه ببال.